وسهلا فيكم على قناتي جولي سعد للطاقات والأبراج والتارو. بحلقة اليوم رح نعمل حلقة للمبتعدين. ببرج الجدي. بعتذر أصدقائي للغياب اللي صار بقالي أسبوع، كان عندي ظروف، بس بتشكر كل برج الجدي اللي بعتولي مسج وسألوا عني. بتشكركم كتير وشكرا لكل اللي اشتركوا بالقناة. وما تنسوا حبايبي برج الجدي الجدد، لو عجبكم الفيديو ما تنسوا تشتركوا وتحطوا لايك لو عجبكم. شكرا لكل برج الجدي اللي اشتركوا بقناتي بالفترة الأخيرة وتفاعلوا مع كل الفيديوهات اللي بنزلها. يلا راح نشوف برج الجدي المبتعدين. طاقة علاقتكم، طاقتك انت، طاقة شريكك بالبعد، مشاعرك انت، مشاعر شريكك، نواياك نواياه هو اتجاهك، ومصير العلاقة. برج الجدي المتباعدين بالفترة الحالية. يلا نبتدي على بركة الله. أتمنى أنكم بتشوفوا الكارت هيك بتشوفوا الكروت. هيك لو بعمل هيك بتشوفوهم. هيك بتشوفوا هيك. هيدي طاقة علاقتكم، طاقتك انت يا برج الجدي. طاقة شريكك بالبعد، مشاعرك انت، مشاعر شريكك، نواياك انت، نوايا شريكك، ومصير العلاقة. انا احب هيك لانه كتبوا لي كومنتات انكم بدكم تشوفوا كل الاوراق قدامكم، كل كارت يعني. يلا نبتدي. طاقة علاقتكم يا برج الجدي المتباعدين. لو انت يا برج الجدي امرأة اللي بتسمعي الفيديو، انت بدك انه الرجل هو اللي يقوم بالخطوة الاولى اتجاهك في البعد. يعني لو انتم متباعدين بدك انه الرجل هو اللي يخطي الخطوة. يعني انت ما رح تعملي شيء، رح تستنى انه الرجل هو اللي يقوم بالخطوة انت اتجاهك. يعني يكون هو اللي يبادر بالانطلاقة اتجاهك وبالبداية اتجاهك. وفي كتير منكم يا برج الجدي عنده علاقة بالأبراج المائية، يمكن أكتر برج الحوت. يعني للي عم بيسمعوا هيدا الفيديو، في كتير صراعات وخلافات عم تصير، حابين تعاتبوا بعض، كأنه علاقتكم فيها كتير صراعات وخلافات. سمعتوا بعض شي كلام قاسي، يعني كلام هو كلام بناء عن الحب. لما تشوف هو ما في قرب، بس بناء عن الحب سمعتوا بعض كلام، عاتبتوا بعض. في صراعات كتير وخلافات كتير يعني بيناتكم. هيدي طاقة العلاقة، يعني كلها خلافات، كلها صراعات ومشاعر صراعات. يعني حابين تعاتبوا بعض، حدا فيكم حابب يسمع الآخر كلام هيك، يعني كلام يلوم عليه، عاتب عليه، سمعوا كلام قاسي شايله بقلبه ما طلعوا. هيك انت يا برج الجدي. لو انت رجل يا برج الجدي اللي عم تسمع الفيديو، انت اللي راح تقوم بالخطوة الاولى اتجاه حبيبتك. يعني يجب عليك ان تقوم بالخطوة الاولى لترجع هالعلاقة ولتنهي هالبعد. يعني انتوا عندكم كمان فرق في المستوى الاجتماعي، حدا فيكم مستواه بفوق التاني، او يا انت يا برج الجدي بتفوت حبيبك بالمستوى الاجتماعي، او حبيبك هو بيشوفك رائعة مميزة مثل برنسيس. كمان بيشوف حياتك منظمة، يعني كتير بأمورك
إنسانة طيبة، إنسانة منظمة كتير بكل أمورك، يعني حياتك المادية مستقرة. هيك هو بيشوفك، لو ما هو اللي بيشوفك هيك فأنت بتشوف حبيبك هيك يا برج الجدي، لأنه هيدي طاقة العلاقة. يعني كل حدا فيكن يعرف مين اللي ظروفه أحسن من التاني، بس هو بيشوفك مثل الملكة، مثل هالبرنسيس هاي، بشوفك جميلة مميزة، إنسانة منظمة بكل أمورك، بكل أمورك يعني حلوة كتير رائعة. بشوفك كتير كتير حلوة مثل البرنسيس، يعني ما في أحلى من البرنسيس، هيك أنت بنظره يعني. بس في كتير صراعات وخلافات بطاقة علاقتكم، ومستنين انه الرجل هو اللي بيخطي الخطوة الأولى اتجاهكم. طاقتك أنت يا برج الجدي، عفوا. انت حاسس كأنه، ليش هيدي الطاقة يا برج الجدي؟ انت حاسس كأنك بتقول يا خسارة الوقت، في ندم، انت ندمان، انت ندمانة يا برج الجدي. بتقول مثل هالرجل هيدا ندمان، بيبص على كل المشاعر اللي سكبها وكل الوقت اللي مضاه في الانتظار، او اللي الطاقة اللي استنزفها بهالعلاقة، وبيقول يا خسارة الوقت، يا خسارة المشاعر. في ندم على شيء. ليش انت خايفين؟ انتوا خايفين يا برج الجدي، كأنه في ندم على حبيبكن، كأنكم حاسين انكم خسرتوا شي مادي يمكن معنوي، طاقة خذلان، حزينين على شي يعني. ما بعرف، يا إما بتقولوا يا خسارة الوقت اللي استثمرناه في هالعلاقة والمشاعر، يا إما أنتوا ندمانين على شي عملتوه بحبيبكم وبتقولوا إحنا خايفانين إنه ما يسامحنا أو ما يقبل اعتذارنا. هيك يعني كل حدا فيكم حسب قصته يعرف، يا إما هو ندمان بس في طاقة خذلان وندم كتير كبيرة بطاقتك يا برج الجدي، يا اما انت ندمان على حبيبك وخايف انه ما يسامحك، يا اما انت ندمان لانك اعطيته مشاعر، اعطيته وقت، اعطيته من استثمرت كتير من طاقتك في هيدي العلاقة، وهلا ندمان لانك ما شفت شي، ما تغير شي بالعلاقة. يعني كأنكم واقفين بمحلكم، او كأنه حبيبك خذلك هيك يعني. انت بتحسه قدرك مهما كنت بعيد عنه، انت شايفه مثل ستار مهما يكون بعيد عنك، لانك حاسسها ان علاقة قدرية اللي بينكم. انت بتحسه بيكملك، ومن المفروض انكم تكونوا مع بعض حتى لو كان في طرف اخر بعلاقتكم. لما بقول طرف اخر يا برج الجدي ما تستعجلوا، يعني مو بالضرورة تكون امرأة، رح نشوف حسب القراءة، لكن مو بالضرورة الطرف الآخر امرأة. يمكن شغله مهتم كتير بشغله أو بعائلته أو أمه أو حدا. أنت هيك بالنسبة لإلك أنت بتقول من المفروض إن نكون مع بعض. أنت حابب تقدم له عرض، هيدا العرض، هيدا الكأس، بس خايف هل حيرضيه هالعرض هذا، لأنه أنت حاسس كأنه ما في توازن بالمشاعر. بيحبك بس في حاجة شاغلته، ما يقدر يقدم لك أكثر حب، وأنت عم تطلب منه أكثر حب. أو أنت مع حبيبك منك مقدم كل كأس الحب اللي هو بده إياه منك. أنت هيدا اللي قادر تعطيه بالوقت الحالي مشاعر، بس أنت حزين يا برج الجدي، أنت حزينة. أو يعني لما أقول أنت أو أنت، آه ما حاولوا تطلعوا من هيدي الطاقة، طاقة الندم. خلينا نشوف طاقة حبيبك بالبعد عنك. ليش حبيبك بده ترسيم، بده زواج، بده يكون عقلاني هالمرة. يعني لو انتو مخطوبين ومتباعدين بده يرجع، بس بده يحسم الامور بزواج، او بده يحسم الامور لمرحلة تانية. يعني لو انتو متزوجين بده يتخطى ويتعدى لمرحلة تانية، بده يكون عقلاني اكثر باتخاذ القرار، بده يحسم الامور حبيبك مثل هالسيف. يعني لأنه في حب كتير كبير بيناتكم، بس بده هالمرة يكون عقلاني، لأنه هو بيشوفك كمان مثل ستار، يعني مثل أنت ما بتشوفه هو بيشوفك.
انت بتشوفه مثل الستار، وهو كمان هو بشوفك مثل هالنجمة هي، بس مشاعره مسكوبة بين اثنين. يا إما أنت اللي عندك طرف آخر يا برج الجدي، يا إما هو، لأنه في مشاعر عم تنسكب هون، يعني كأنه مشاعر ماشية على الأرض، لأنه في طرف آخر عنده طرف آخر بيعطيه المشاعر، أو هو بده يوازن بينك وبين طرف آخر، يمكن بده يوازن بينك وبين طرف ثالث. يعني الحقيقة هيدي الكارت هيك، يمكن انت اللي عندك طرف اخر هو بده اياك توازن بينه وبين طرف اخر، كل حسب ظروفه وحسب قصته. يعني انتوا اللي عارفانين مين اللي عنده الطرف الاخر. الحقيقة حبيبك يا برج الجدي، لو شاريو بده العلاقة تمشي لقدام، لأنه تعب هالمرحلة مع هالكارت هاد وهذا. يعني بده العلاقة تمشي لقدام، بده تكملوا مع بعض المشوار، بده يكون منطلق يعني مقدم يعني على خطوات جديدة اتجاهك حبيبك. ممكن يقترح عليك علاقة بوجود الطرف الثالث، لأنه ما قادر يتخلص منه. أنا قلتها يمكن صح يمكن غلط، بس هيدا الكارت بيتفهم هيك. يمكن انت طالب منه انه يتخلص من الطرف الثالث، بس لو طلع هالكارت مع هالكارت بده يحسم الامور وياخد قرار. يمكن قراره للبعض من برج الجدي اللي عم بيسمعني، هيدي الطاقة اللي طلعت. ممكن حبيبكم رح يقترح عليكم علاقة بوجود الطرف الثالث، لانه ما قادر يتخلص منه. هيدي طاقة حبيبك، لانه ما قادر يوازن بينك وبين الطرف الثالث، وبده يحسم الأمور، بده ترسيم بالعلاقة. هيدا الاقتراح. يمكن هيدي طاقة للبعض من اللي عم بيسمعوا. لو صحيحة فيكم تكتبوا لي بكومنت وتقولوا لي نعم صح القراءة. مشاعرك أنت يا برج الجدي، أنت هلأ إن كان امرأة أو رجل، أنتم مهتمين بمستقبلكم أكثر، لأنكم تعبتوا الانتظار وتعبتوا هالعلاقة وتعبتوا الصراعات، كأنكم اتجهتوا لمستقبلكم ولجمع المال. أنا ليش بدي إياكم تشوفوا الكارت؟ لأني أنا بقرأ اللي بيطلع. يعني أنتم بدكم تجمعوا المال أكثر، بس بطريقة عقلانية، مهتمين بالبزنس، بجمع المال، بمستقبلكم. كأنكم مليتوا الصراعات ومليتوا الانتظار كأنكم يئستوا من هالعلاقة. ما بعرف، هيدي الطاقة اللي طالعة، كأنكم مهتمين أكثر بمستقبلكم. حتى لو رجل اللي عم بيسمعني، كأنك هلأ بتقول أوكي أنا بحب، بس بدي هالمرة انتبه لمستقبلي، أكون على أرض صلبة، اجمع أكثر مال، كون مستقل ماليا بذاتي. هيك انت تفكيرك يا برج الجدي، حتى لو كانت امرأة. آه في بس يا برج الجدي، انت بمشاعرك في طاقة غموض وحيرة، كأنه آم، كيف بدي فسرها؟ في شخص متدخل بنواياك وعم بيأثر عليك كتير. أو أنت بتشوف إنه حبيبك كأنه في شخصية مأثرة بنواياه وما يقدر يكسر لها كلمتها. يعني يا برج الجدي، يا إما أنت عندك شخصية مأثرة عليك كتير كتير بقراراتك، ويعني نوعا ما مستبدة. يعني بدها كلمتها هي الكلمة الأخيرة، وما تقدر أنت تكسر لها كلمتها. يعني يا إما ممكن الأهل، زوجة، أم، أخت، خي، يعني الطرف الثالث مو بالضرورة زوجة أو زوجة أخرى، يعني أنت اللي عارف. يا إما أنت بتشوف بمشاعرك إنه حبيبك آم، مربط بشخصية هيك مستبدة، بتتدخل بكل شي بحياتكم، وأنت ما عاجبك هالشي. هيك مشاعرك، ما عاجبك انه حبيبك له شخصية متسلطة، بدها تمشي كلمتها، وشايف انه حبيبك كأنه مربط بهالشخصية هاي. يمكن اخته شخص من العائلة، يعني انسان
إنسان كتير متسلط، وما يقدر حبيبك يكسر لها كلمتها. يعني أنت يا برج الجدي اللي رح تحكم مين فيكم اللي عنده هالشخصية، يا أما أنت بمشاعرك مليت هالشخصية اللي عند حبيبك اللي بتسير له أموره وبتتدخل بكل شيء. هالطرف الثالث اللي متدخل اللي طلع بكل الكروت لحد الآن، طلع هون في طرف ثالث، وهون طلع في طرف ثالث، وهون طلع في طرف ثالث. انت اللي رح تعرف، لانه طلع بكل الكروت انه في طرف ثالث. ولاصحاب برج الجدي اللي عم بيسمعوني هلا، لو انت حبيبك عارف انه عنده طرف ثالث ومتسلط ومتدخل بعلاقته، وعم تسأل حالك هل حبيبك بفضلك انت او الطرف الاخر، انا باكد لك انه بفضلك انت، لانه هالكارت هيدا كمان بيوضح انه حبيبك منه سعيد مع هيدا الطرف، لأنه هيدي الشخصية متسلطة كتير، شخص كتير متدخل بنواياه، هو منه مرتاح معه. لو هيدي امرأة يعني زوجة أو خطيبة أو حبيبة أو بس لو أمه أو أخته، أو هو ما قادر يكسر لها كلمتها، هو في طاقة حيرة وغموض. ولو انت اللي عندك الطرف الاخر يا برج الجدي، انت ما قادر تكسر كلمة الطرف الاخر، وانت تعبان كتير ومنك سعيد معه. انت بعقلك الباطن يا برج الجدي، انت بتحبه لحبيبك، حتى لو موجود مع طرف آخر. انت بتكابر وبتقول انا ما بحبه، او انا رح حاول انساه، بس انت بداخلك بعقلك الباطن انت هو تملك قلبك ومشاعرك حتى لو موجود مع طرف آخر. وهو كمان أنا بأكد لك إنه هو كمان أنت الوحيد اللي تملكت قلبه، وبالنسبة لإله أنت الوحيد اللي تستحق الحب. حبيبك هيك بيشوفك يا برج الجدي، وأنت كمان بس ما تبين له، ما مظهر له هالشي، حتى لو عارف بوجود، وبالأغلب أنتم عارفين بوجود هيدا الطرف الثالث، مشاعر شريكك. حيران بينك وبين شيء تاني، ما عطيك كل المشاعر يا برج الجدي. يعني حبيبكن هو اللي عنده الطرف الثالث وما قادر يوازن. يعني طلعوا بكل الكروت لحد الآن، هاي الكروت أمامكن هون وهون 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 وهون، يعني كل الكروت بتأكد انه في طرف ثالث. حيران بينك وبين شي تاني، ما عطيك كل المشاعر حبيبك، وهيدا الشي عم بيوجعك كتير يا برج الجدي. ما تحزن، لأنه بيحبك حتى لو ما بيقلك، هو بيحبك كتير، عنده لإلك حب من كل الأنواع. أنا بأكد لك إنه في اشتياق وشغف جسدي وعاطفي وروحي. أنت لو بتسأل حالك أنا بأكد لك، لا، أنا بطمنك يا برج الجدي إنه بيحبك كتير. هيدا الكارت أس دي باتون، سي مشاعر نارية. يمكن عندكم للبعض منكم كمان علاقة مع الأبراج النارية، يمكن حمل قوس، هيك يعني مشاعر نارية، حب من كل الأنواع، اشتياق وشغف جسدي وعاطفي وروحي. هو بيحبك كتير بس حيران بينك، كأنه مربط بهالعلاقة، حابب يقرب منك ويقدم لك عرض حب ومشاعر، حابب يرجع يكلمك حبيبك. بتشوف هالكافاليي دي كوب يعني كيف هو عم بيحمل هالكأس الحب لإلك. اخرج من طاقة الحزن يا برج الجدي، ما بحب شوفك هيك. انتوا طيبين كتير، ما تضلوا بهاي الطاقة، لأنه انتوا لمرحلة عم بتشكوا هل في حب. نعم في حب، وبيحبك كتير وبده وحابب يقرب منك ويقدم لك عرض حب ومشاعر ويرجع يكلمك، بس منتظر الوقت ليبوح بكل شي. ليش هو واقف هيك؟ لأنه منتظر الوقت المناسب، كأنه مربط بهاي العلاقة، وهلأ الظروف والصراعات الموجودة وهالشخصية هاي المتكبرة المتدخلة بكل نواياه وما يقدر يكسر لها كلمتها، هيدي بيستنى الوقت لينطلق لنحوك ويقدم لك عرض الحب. وهيدا الكارت مشاعر نارية، يعني حب من كل الأنواع، يعني اشتياق، شغف، كل شي كل شي، جسدي عاطفي روحي.
كل شي هو بده يوازن بينك وبين الطرف الآخر. حلو كتير مشاعر حبيبك اتجاهك. خلينا نشوف نواياك انت كتير تعبان يا برج الجدي. نواياك انت مشتاق له كتير، في مشاعر شغف بتفكر فيه، عم تحلم فيه، وكمان في تخاطر بيناتكم. حلو كتير، انتوا عم تتخاطروا، يعني في تخاطر بيناتكم، طاقات نارية كمان. يعني هون طاقات نارية وهون طاقات نارية، يعني مشاعر شغف بتفكر فيه، بتحلم فيه، بتبعث له تخاطر. هيك كأنك لما بتضل بحالك يعني بنواياك، حتى لو ما مطلع هالشي، كأنك بتبعث له رسائل تخاطر بيناتكم. كأنك حابب تخطي اتجاهه بكل قوة وبكل تمسك، لأنه بالنسبة لإلك هي علاقة مقدرة من الله. أنت ما بحثت عنه هيك. كأنه طون ام سور، يعني كأنه سول ميت أو توين فليم، يعني علاقة توأم شعلة. هيك أنتوا يعني للبعض من اللي بيسمعوا القراءة، برغم كل هالصعوبات اللي بيناتكم، أنتوا بتحسوا أنكم بتكملوا بعض، إنها علاقة قدرية اللي بيناتكم. ما فيكم تقرروا تكونوا مع بعض أو ما تكونوا، لأنه في تخاطر بيناتكم مهما كان البعد ومهما كانت الصراعات والصعوبات. أنتوا كأنكوا علاقتكم مقدرة. هيك أنت بتشوفها بنواياك يا برج الجدي. لكن عارف انه في صعوبات كتير وعقبات كتير لازم تتخطوها لتوصلوا لبعض. انت عارف هالشي، يمكن مشان هيك انت حزنان، لانك عقلاني اكثر، لانك بتفكر بالعقل وعم بتشوف انه في كتير صعوبات لازم لتتحدوها لتكونوا مع بعض. يمكن هالشي لأنك واعي أكثر بالصعوبات الموجودة بعلاقتكم. بس أنت بتحبه وبتبعت له تخاطر وبتحبه كتير وبتفكر فيه كتير ومشتاق له كتير، مشاعر شغف يعني. هيدي نواياك. خلينا نشوف نوايا شريكك بالبعد. هو بيشوفك البيت، الطمأنينة يعني. بده يبحث عن التوازن. غوادي دنيا بيبحث عن التوازن. هو كمان عنده اهتمامات مالية، كأنه ممكن كمان الطرف الثالث يكون شغله عم بيشتغل كتير، مركز بمستقبله. كأنه ما بعرف، راح على بلد وعم بيشتغل كتير وانت هيك، او انت ببلد وهو ببلد ومركز كتير بالأمور المالية، عنده اهتمامات مالية. بس هو ناجح بالبزنس حبيبك، لأنه عم بيشتغل كتير، بيتمنى أنه يملك أموال كتير حبيبك. بده يظهر لك أنه قوي، يمكن مشان الصراعات اللي صارت قبل، لأنه هالكارت هيدا اللي طلع بطاقة علاقتكم بالأول، لو بتتذكروا قلت إنه حدا فيكم مستواه الاجتماعي بفوق التاني. يمكن أنت يا برج الجدي مستواك الاجتماعي أحسن منه، مشان هيك هو بيشتغل كتير وبده يبين إنه قوي وإنه قادر يكون يأمن لك مستقبلك، أو بده يبين لك إنه أنا رح أنجح بالبزنس ورح أكون غني ورح تكون عندي المصاري اللازمة لكون مثلك يعني. عنده مشاعر حب بس بتكبر، وعم بيفكر في نجاحاته المالية أكتر. هيدي نوايا برغم كمية الحب اللي يحب لك إياه، بس هو هلا بده يثبت لك انه قوي وانه رح ينجح بالمال، ورح ينجح بالبزنس، يعني مهتم بمستقبله، بس بده يوازن بين مشاعره وبين اهتماماته العملية. هيك يعني. وبده يكون عقلاني، بده يتصرف بالعقل، ما بده يصدر مشاعر حبيبك بالوقت الحالي. بده يحسم الأمور ويتخذ قرارات بالعقل. يحب ياخد قرار بالعقل، بده يتصرف بالعقل حبيبك هالمرة. كأنه بده يحط مشاعره على جنب ويوازن بين مستقبله وبينك انت، بس كأنه خايف يخسرك بنفس الوقت، لأنه مهتم بمستقبله حبيبك يا برج الجدي. يمكن
ليوصل لمستواك الاجتماعي أو كل الصراعات اللي صايرة، لأنه في فرق بمستواكم الاجتماعي، مشان هيك هو عامل كل هالشي. خلينا نشوف مصير العلاقة. تعبان كتير، انتم متعبين، كأنه مشاعر، طاقة خذلان، طاقة شخص تعبان كتير، تعبانين. عم يتهرب من العلاقة وما بده يعلم حدا فيكم. عم بيتهرب كأنه تعب، مثل هالرجل اللي يعني كيف بقولها، يعني شايل هالحمل هيدا كله قدامه، ما شايف شي، متعب، عم يتهرب من العلاقة وما بده يعلم حدا. مشاعر، طاقة خذلان، طاقة شخص تعبان كتير. حدا فيكن عنده هالطاقة، في مشاعر حنين وذكريات، بتتذكروا كل شي عشتوه مع بعض، مشتاقين للماضي، مشتاقين للأوقات اللي كنتوا فيها مع بعض قبل ما تتباعدوا، قبل ما يصير هالمسافات بيناتكن وهالفراق وهالانفصال. يعني انتوا مشتاقين لكل وقت عشتوه مع بعض. في حب كتير كبير، وفي طاقة اشتياق، وفي شغف، وفي تخاطر، وفي تواصل روحي. بس ليش ما تخطوا اتجاه بعض، وعم بتعيشوا بالماضي وتعبانين كتير بالوقت الحالي للأسف يا برج الجدي. مشاعر إعجاب كتير بيناتكم، معجبين ببعض. يمكن هو بيحب طريقة تفكيرك، شكلك، عقلك، بيشوفك كتير مميزة، لأنه طلعت هون وطلعت هون، نفس البرنسيس. يعني هو بالنسبة لإله أنت مثل البرنسيس، هيدي طاقة رائعة كتير، بيشوفك كتير مميزة مثل الملكة. يعني هيك هو بيشوفك، بيعجبوا فيك كل شي، عقلك، تفكيرك، شكلك، تون ستيل فيستيمونتير، يعني طريقة لبسك. مشاعر إعجاب أكثر أصلا من إنه يكون معجبين ببعض، أكثر من إنه يكون حب وهيك. بس بالوقت الحالي حبيبك عايش بطاقة حنين وذكريات، وحدا فيكن تعبان كتير. يمكن حبيبك متعب وبده يتهرب من العلاقة، أو أنت يا برج الجدي تعبت ووصلت لمرحلة إنك ما بدك شي من هالعلاقة. حدا فيكن بده يهرب من كل هالصراعات هيدي والخلافات. خلينا نشوف رسائل الملائكة لإلك بحياتك بصفة عامة يا برج الجدي. لو بدكن اني اعمل رسائل ملائكة كل يوم لحالة، ما تنسوا تكتبوا لي بالكومنت. هيدي الرسائل بتساعدكن لحياتكن، شو كل نهار، شو النصيحة اللي ممكن تاخدوها من ملائكتكم، يعني من ملاك الحارس تبعكم. هيدا يمكن ما إلها علاقة بحياتك العاطفية، هيدي لحياتك ان جنرال. يعني يا هدية مني لإلكن، بتمنى لكم كل التوفيق يا برج الجدي، والله يعطيكم القوة ويجمع بينكم ويعطيكم كل اللي بتتمنوه. انتو بالاغلب ناس يعني عمليين هيك، بس تتفهموا بالغلط، بس انتو طيبين كتير. يلا هيدي 1 2 3 4 et 5 هيك. يلا شو بيقولوا لك الكروت؟ هيدي لحياتك. De nouvelles expériences physiques et spirituelles changent votre façon de vous percevoir et de voir le monde. Ouvrez-vous à vos dons spirituels par l'étude, la prière et la méditation. للبعض منكم يا برج الجدي انتو عندكم طاقات روحانية بس مو مكتشفينها. شو معنى طاقات روحانية؟ يعني انتو يمكن عندكم الحاسة السادسة او حدسكم كتير قوي، يعني بتحسوا الامور قبل ما تحصل، او عم تحلموا بشي ويصير،
أو إنكم في بعض الأحيان ما بترتاحوا لأشخاص ويطلع في الآخر عندكم حق، يعني الشخص هيدا يطلع يعني مو منيح هيك. يعني هيدي روحانيات بس انتم مو مكتشفينها، مو عارفين انه هيدا هبة من الله، مو عند الناس كلياتها هيدي الطاقة. هون الملاك بيقلك حاول تستغل الروحانيات اللي عندك، حاول تتعلم، تدخل في يعني لو موند سبيريتويال، يعني رح تعيش تجارب جسدية وروحانية، رح تغير طريقتك بالتفكير، رح تكتشف حالك، رح تكتشف هبة حاطتها الله فيك عن طريق التعلم. يمكن رح تشوف فيديوهات، رح تتعلم اشي، رح تتعلم الطاقات. هو عالم كامل يعني الطاقات. هو بيتدرس بأعلى الكليات والجامعات، يعني هو عالم كتير كبير، عالم الطاقات والروحانيات. يمكن انت رح تتعلم، رح تكتشف هالعالم الجديد، رح تكثر من صلواتك او دعائك او طقوس انت بتعملها، رح تكثر من المديتاسيون يعني التأمل وهيك، مثل لتوصل لتكتشف مرحلة جديدة وشي جديد، هبة جديدة فيك يا برج الجدي. في كتير منكم عنده هالحاسة السادسة مفعلة عنده، وبيشوف أحلامه بتتحقق وهيك، وكل اللي شفته بس ما عارف. وزيت un maître spirituel، كارت تاني بيقلك انت استاذ بالروحانيات بس ما تعرف. تاني مرة بيأكد vous pouvez aider les autres، انت انسان عندك طاقات يمكن تساعد الاخرين اصلا، ويمكن توريهم يعني شو طاقاتهم، شو الهوايات اللي عندهم، شو الهبة اللي من عند الله إلهم. انت عندك هالطاقات بداخلك بس منك عارف. ainsi que la mission divine de leur vie، يعني انت لما بتضل مع حد بغرفة او بشغل او بالعائلة، انت هيك لما بتبص على الشخص انت بتعرف اصلا هو شو هدفه بالحياة، ان كان هدف ايجابي او سلبي، او انسان ناجح، او شو المهنة اللي راح تكون هدفه بالحياة. انت هيك الله معطيك هالهبة بس انت منك مكتشفها. يمكن في بعض الاحيان بتحس حدس قوي بس انت بتقول لا انا عم بخرف يعني، بس هيدا حدسك، هيدي الملائكة اللي حولك، هيدا الله عم بيساعدك. حاول تستمع لحدسك يا برج الجدي، لأنكم كتير روحانيين. وهيدا بيقلك je suis avec vous pour vous encourager à changer de vie et à trouver quel en sera le but divin. هيدا الملائكة بيقلك أنا معك، ملائكتك معك، أنت منك منتبهنا بس احنا معك. احنا بنكون معك بأي مكان انت فيه، وبنتواصل معك عن طريق حدسك او عن طريق الأحلام، او هيك بتشوف يعني انت بتفكر بشي وبيطلع بوب قدامك، يعني كلام او بالتلفاز او باليوتيوب يعني هيك يعني. بس ملائكتك بتقلك أنا معك، حاول تنتبه لإلي. Lorsque vous prenez soin de vous, tout le monde en bénéficie. Aujourd'hui, accordez-vous un moment de plaisir comme un massage, un bain au sel marin ou un soin de pied. حاول ترتاح لأنك أنت اللي متعب بظنك، ظن أنت اللي مليت وتعبت. لأنه هيدا الملاك بيقلك لما أنت بتاخد بالك من حالك كل الناس رح ترتاح، لأنك أنت لما تكون بخير كل اللي حواليك يكونوا بخير، لأنك بتاخد بالك منهم بتكون سعيد وبتوزع طاقة السعادة والإيجابية على كل اللي حواليك. انت هيك يا برج الجدي، أنا هيدا الشي اللي بحبه فيكن، انكم لما تكونوا سعيدين بتحاولوا تسعدوا كل اللي حواليكم. انتو هيك يعني خود وقت لحالك، دلل حالك، اعمل ما بعرف انا هون بيقلك خود با، يعني باو سين مارا، يعني حاول تتحمم بالمية والملح هيك عشان ترتاح من الطاقات السلبية. اعمل مساج يعني تدليك، تدليك يمكن الكلمة تدليك يعني، او سوان دي بيي، او تهتم تعمل سوان لرجليك يعني تبي انتما هيك، يعني دلل حالك دلل حالك دلل حالك. لما تكون انت مرتاح رح تطلع طاقة إيجابية ورح توزعها على كل اللي حواليك، لأنه هيدا طبعك.
Je suis l'ange de la paix, je vous apporte une nouvelle tranquillité, j'efface les obstacles de la route qui s'ouvre à vous. أنا ملاك السلام، أنا راح أحمل لك كل السلام وكل الهدوء والطمأنينة اللي بدك إياه، وراح أمسح لك كل العوائق اللي بحياتك اللي راح تتعرض لطريقك، وراح أفتح لك البيبان اللي بدك إياه. يعني بس فكر في حالك، حاول تنتبه لكل اللي يصير حواليك، حاول تسمع لحدسك ولروحانياتك ولأحلامك، وطور من حالك، ثق بالله وتأكد انه ملائكتك عم تتواصل معك عن طريق حدسك، واهتم بنفسك ودلل نفسك، وكل شيء وكل الابواب وكل العراقيل اللي قدامك ملائكتك بفضل من الله. الله هو اللي بحط لنا الملائكة تحرسنا حولنا. خذ ثقتك بالله، والله قادر على كل شيء. أنا بتمنى لك كل التوفيق يا برج الجدي، وبتمنى إنه كل اللي بده حبيبه الله يجمعكم بحبايبكم، ويجمع شملكم على خير ويطمن قلوبكم. ما تنسوا حبايبي برج الجدي الجدد، لو عجبكم الفيديو ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد، وتحطوا لايك. بتمنى لكم كل الخير حبايبي، وإلى اللقاء. بحبكم كتير.